بنت الحسين. حتى لو عليها الاكل ماكو. يعني حتى لو على الدورة؟ حتى لو عليها الدورة. شلون الحسين؟ انت ابو راسي كليته. صدق؟ والله. خاف ما تقوم. صير حشوي. صدق؟ ابو سامي على كيفك ابو مالك برقبتك. يا مالي امانه زوجك. تشوف السيد موجود. والله؟ يا غازي. دام منه يا زين. هسه شلون؟ دير بالك السيطرة. اقول لك خاف مالك صغير. شو تسوي على قد الماكينة؟ قلم بس عم تبسم. اقول لك هاي شنو شواربك؟ مثل شواربي؟ مثل شعرتي. نظيفة؟ خرب عمك يا ولد. يا ملعب بينا يجي العباس. يلا خالتك شوفك ولا حطك تعلاقه بالسيارة. كنت احطك بركة بالسوني. يلا اها هلا فوق السايب فوق السايب فوقي اصعد هلا. يلا اطلع يلا اصعد فوق اصعد فوق. علي وياك. علي كيفك علي كيفك. عدلي راح يوقع يصير جوا التاير. تعرف ايش بدك؟ ما لك كافي. يلا يلا فوت له فوت له فوت له يلا عوفه عوفه فوت له فوت له. قماطك ما من عنده. يلا روح يلا حق الشاب بعد. يا.